خبر سعيد من عند تونيزيانا. لأول مرة في تونس تونيزيانا توفر لكم carte recharge جديدة ب 5000 باش تزيد تقربكم من أهلكم وأحبابكم. والخبر الهايل، carte ال recharge متاع 25 و10 دينارات ولات صالحة لمدة 6 أشهر. إي نعم، 6 أشهر. كارتة تونيزيانا، الكارتة.